السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي عزيزاتي، رجعنا لكم بحلقة جديدة وفيديو جديد على أكلة كتير طيبة بيحبها الكبير والصغير، هي الخبز التازة العربي. مكوناتها قليلة، شغلتها سهلة كتير، بسيطة كتير، على بركة الله. بسم الله الرحمن الرحيم، صلوا على النبي، اللهم صل على محمد. حنبدأ. المقادير: بدكم كاستين طحين، كاسة كبيرة مي فاترة، بدكم معلقتين كبار لبن، معلقتين كبار زيت زيتون أو زيت عادي نباتي، معلقة كبيرة خميرة، ومعلقة صغيرة ملح. خلصت هي. هلا بنخلطهم مع بعضهم شي 8 دقايق بهي الخلاط هاد. خلصت هلا، شايفين مطاطية ولا أحلى منها. هلا بنبخها شوية زيت بنغطيها على الزمان. شوف شو ارتفعت هي، فيها عليها زيت مثل ما قلت لكم. بحطها هون، نزلها، شفتوا محلها نزلت. هلا بشطها من هون ومن هون مثل ما شايفين، بشدها من الجوانب، بساويها دويرة، بعدين بقطعها. هي حوالي إذا كاستين طحين بتطلع حوالي 8 تغرفة. هلا كل وحدة باخذها بساويها طابة، بفردها على حالها، شايفين شلون بساويها طابة، وبغطيهم شي 15 دقيقة. بدكم تعملون هيك. هاي آخر وحدة. هلا بغطيهم، شايفين انتبهوا، باخذ وحدة من بيناتهم برجيكم إياها، بحطها على ورق شمع. هون دهن أنا حاطه شوية زيت مشان ما أجيب طحين، عرفت شلون؟ فهذا بحط بين ورقتين شمع، بكبس عليها حتى أسويها حوالي 5 ل6 إنش. هلا أنا محمل الفرن على 500 فرنهايت، يعني 220 مئوية، وحاطط حجر البيتزا على الرف التحتاني. هلا بحط الرغيف لحوالي 5 دقايق. تنتفخ هلا معنا، شايفين شلون ما أحلاه، اللهم صل على النبي. تاخذ طعم لذيذة. ليك شلون فتح معي، شايفين شلون فتح معي، ما أحلاه. شايفين شلون مثل الجيبة صار. هاي كمان شوفوا هون، فتحت لكم إياه هون، ما أحلاهم. تاخذوا العال، هاي مثل متايل. ان شاء الله تجربوهم ببيتكم تعجبكم. لا تنسونا من الشير واللايك والسبسكرايب والدعاء. اذا عندكم سؤال ابعتوا لي على اليوتيوب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.